السلام عليكم أعزائي المشاهدين. ها نحن في الدرس نورمالمون الثامن إن شاء الله. بون نكملو لي فورمول ديالنا. لا دانيير فوا حبسنا في عند هادو لي فورمول هادو ام بي فال ام بي فيد ام بي بوان سي بوان 11. كما قلنا اليوم هادو ما سون دي كونتور افيك دي كونديسيون، سيتادير هادي لا فورمول ام بي سي ام بي بوان سي كدا بوان 11. هادي c'est une fonction avec des conditions, plusieurs conditions. L'autre mb.c avec une seule condition. اليوم ندخلو في une autre formule وخدينا presque un autre exemple. donc هادي ندخلو في la fonction sum.c. هادي la fonction sum.c هي تعطينا لو توتال، c'est-à-dire تعطينا لو توتال تاع ان انسومبل تاع chiffre d'affaires، تاع ان انسومبل دي زاشا، تاع توتال دي فاكتور، تاع توتال تاني تاع توتال افير نوميريك de telle façon تعطيهم لنا par rapport à une condition bien définie, c'est-à-dire sum.c, c'est-à-dire la somme totale ou le chiffre d'affaires total par exemple par rapport à une condition, c'est-à-dire avec une condition bien définie qu'on doit définir la condition avec un critère qui sera défini, un critère numérique, un critère alphabétique, un critère textuel. الحاجة اللي نحبوها احنا نعرفوها. ناخدو كيما هذا ليكزومبل ديالنا عندنا هذا سي براسك المهم. عندي دي دات دي زاشا، عندي دي زارتيكل، عندي دي برودوي من 1 حتى ل 17، عندي لي ديريكسيون بينيفيسير، عندي لي كليون دياولي اللي هما دي زونتربريز من A B C D، عندي دي كونتيتي، عندي بري يونيتير، عندي شيفر دافير اللي هو المونطون، عندي لي فيل ديالي اللي راح نبعث لهم هذا الماتريال ولا اللي شريت من عندهم الماتريال. دونك لي فيل لي بيي. دوك نشوفو هنا لا ديريكسيون جينيرال واش هاي دوموندي البوزوان. كيما هنا عندنا هنايا لا ديريكسيون جينيرال elle demande un besoin bien défini. par exemple هنا لو نومبر دي زوبيراسيون غادي نعرفو هادوك، نعرفو نديروها باسكو نابليكيو لو ام بي فال. Demandez les tani dans la direction générale le total de chiffre d'affaires des achats effectués par la direction logistique. Demandez dans la direction générale le total des chiffres d'affaires des achats effectués de France. Demandez les tani chiffre d'affaires des achats effectués de la Tunisie. Demandez les tani le total des chiffres d'affaires des achats effectués par le client entreprise A. Donc A. Donc demandez le chiffre d'affaires ديالهم. نبداو باغ اكزومبل هنايا. دوك عندي النومبر دي زوبيراسيون على بالي بلي كاين 17. داير هنا نشوف بصح معليش نديروها ام بي. دوك نديرو ايكال ام بي فال ونديرو لي زاشا ديالي اللي درتهم هنا، سواء لي زاشا من هنا ولا من هنا. دوك دومونديني ام بي فال. دوك لي فالور ديالي هم هنايا ولا راهم هنايا ولا راهم بارتو. دوك ندير اونطري يعطيلي 17. دوك هادي ولات حاجة بانال عندنا نوع صح. دوك ندخلو لو شيفر دافير دي زاشا افيكتوي. دوك هنايا دوك نديرو لا سوم سي. دوك نكليكيو لا سوم هنا سوم بلاج دو كريتير. دوك هنا اللوجيستيك ديالي. دوك الكريتير ديالي هذا هو. دوك نديرو بوين فيرغول عندي لوجيستيك. قالي من لوجيستيك تفهمنا باللي هادو لي تريك نكتبوهم تكستويالمون ولا لي فورمول لي كونديسيون نيميريك ولا نكتبوهم دو تيل فاصون كيما راهم عندي في الطابلو. توت ايرور معناتها تعطي لي ريزولطا ايرور، تعطي لي ليرور في لي دوني ريزولطا اوتوماتيكمون تعطي لي ليرور. دوك لي زاشا كي اون ايتي افيكتوي باللوجيستيك هذا هو المونطون ديالهم كنفيريفيو. دوك اللوجيستيك هاو عنده المونطون ديالو هدايا. دونك عنده في اللوجيستيك عنده تاني هذا المونطون، عنده هدايا، عنده في اللوجيستيك عنده هذا المونطون، عنده هذا المونطون وعنده هذا المونطون. تشوفوا التوتال ديالي هاو 4,472. دونك سي جوست عندي هذا هو اللوجيستيك هاو إلا إفيكتوي لوبيراسيون تاع شيفر دافير ديالو اللي دو لورد دو 4,472,000. لو كا كيما ديالنا سي اون دينار. نعاودو نزيدو نكملو سي لا ميم. هنا لي زاشا ديال لا ديريكسيون جينيرال
تحوس على الشيفر دافير تاع somme.c. c'est la même chose, somme.c les achats ديالنا تاع الشيفر دافير qui a été effectué de France. donc هنا نقلب نشوف هنايا هذا هو البي ديال البي. donc point virgule نقلبو de France. هنايا الشيفر دافير ديالي donc point virgule الشيفر دافير ديالي ونغلق البارونتيز ديالي وندير اوكي. donc les achats qui ont été effectués de France هاو نشوف هنا عندي هذا donc عندي هنايا عندي de France عندي هذا شيفر دافير عندي هذا تاني شيفر دافير عندي هذا شيفر دافير. donc عندي 8,700,000 وعندي هنايا de France وعندي هذا ها. donc عندي 8,260,500 ها les achats qui ont été effectués de France. عندي تاني نوتر فورمول تاني اللي قالك بلي يعطينا لي شيفر دافير qui ont été effectués de la Tunisie. هادي مهمة نقولو بلي باغ اكزومبل تجينا عندنا اون دوموند قال لا ديريكسيون جينيرال تجي اون ديليغاسيون فرونسيز ولا تجي اون ديليغاسيون تونيزيان قال عطينا لي زافير اللي عندنا هنايا في لونتربريز ولا عطيوني لي زافير اللي عندهم هذا البي معانا حنا. دونك نقدروا بهذه لا فورمول نعرفوا. دونك صوم بوان سي قال عندي هنايا لا تونيزي. دونك الكريتير ديالي لو سول كريتير ديالي هو سي لا تونيزي ها. دونك عندي هنا تونيزي. دونك عندي شيفر دافير ديالي مع لا تونيزي. هنايا قبل ما نشوفو دوك عندي 19 مليون. لو كان نشوفو هنا لا تونيزي عندها هاد الشيفر دافير عندها هاد الشيفر دافير عندها هاد الشيفر دافير وعندها هاد الشيفر دافير. دونك 19,512,000 ها سي جوست. دوك هنا نبدلو الكريتير ديالي. دوك عندي هنايا قالك هنا لا ديريكسيون جينيرال دوموند شيفر دافير دي زاشا effectués pas effectués pour le client A. donc هنا égal somme point C toujours somme point C donc هنايا الكليون entreprise A. الكريتير هذا هو ديالي. donc le critère A. donc عندي l'entreprise A entreprise A مكتوبة هكذا كاين اسباس. دونك عندي هكذايا. دونك الشيفر دافير ديالنا ونديرو اونطري. دونك عندي 8 مليون l'entreprise A لا في هنا effectué لي زاشا effectués pour l'entreprise هادي A. دونك هنا عندي A هنا عندي A هنا عندي A هنا عندي A. دوك عندي 6 دوك عندي 6 عندي هادية عندي هاد الزوج عندي هادية. دوك عندي 8,152,250 ها. دونك هكذا عرفنا هادية كيفاش لا دوموند تاعو اسمو تاع لا ديريكسيون جينيرال لو كا هكذا. سور ساشوف هذا الكور ديالنا هذا نيميرو 8. جاسبر ان شاء الله تكونوا راكو اي حاجه استفسار وكذا دعمونا في القناه كذايا وعطونا الاستفسار ديالكم. دائما نقول لكم بالشعار ديالنا هو تعلموا تفوقوا ترتقوا. سلام شكرا الى اللقاء الى حصه اخرى ان شاء الله. سلام.